في إدارة تقول إحنا نجيب مدرب أجنبي، وفي إدارة تقول مدرب مصري، وفي ناس تقول المدرسة الألمانية أو الأسبانية، لكن البرتغالية هي الأنسب. لكن أنا جاي عشان أديكم 6 معايير عشان نعرف نقيس المدرب، وأهمهم 5 و6 معايير محددة وقابلة للقياس. أنا محمد ثعلب وأنت في دماغ ثعلب، يلا بينا نقيس. أنا عارف كويس إن أهم معيار لأي مدرب في الدنيا الفوز، لكن هو الفوز الفريق أو خسارته المدرب مسؤول عنه بنسبة 100%؟ الإجابة طبعا لا. يبقى لو خلينا معيار الفوز لوحده يبقى احنا كده بنظلم المدرب. في ناس تانية تقول لك خلاص يبقى المعيار المدرب عمل اللي عليه، وده معيار فضفاض مش قابل للقياس، ما نقدرش نمسكه. في ناس ممكن تقول المدرب فعلا عمل اللي عليه، وفي ناس تقول لا، وبناء على ايه محدش عارف. علشان كده لازم نحط معايير على مسطرة واحدة قابلة للقياس وتصلح لكل المدربين، وبالتالي هنقدر نحدد دقة المدرب او مقدار نجاح المدرب. ممكن نقول نسبة نجاح المدرب، وانا حطيتهم في 6 معايير. يلا بينا نشوف اول معيار. اول معيار الوقت. محدش يحكم على المدرب في اول 5 ل10 مباريات، هنسميها فترة التعارف او حلاوة البداية. المدرب لسه مش عارف الفريق ولا حافظ اساميهم، ده لو مدرب اجنبي. وكمان المدربين الخصوم مش عارفين طريقة لعبه، بيتفاجئوا بيها، لسه ما حددوش ايه هي نقطة الضعف وايه نقطة القوة فيه. من اول 5 ل10 مباريات احنا مش بنحكم عليه، احنا بنشوفه هو بيعمل ايه، او بنحاول نفهم هو دماغه فيها ايه. النقطة التانية استراتيجية اللعب. بنشوف المدرب ده بيعتمد على انهي طريقة لعب، هل بيعتمد على طريقة واحدة ولا بيعتمد على اكتر من طريقة، وهل الخطة اللي بيعتمد عليها هي متماشية مع طبيعة اللاعبين. يعني ايه الكلام ده؟ هقولك. ممكن يكون عامل خطة معتمد فيها ان الجناح يرفع، بس للأسف عنده مهاجم هو مش هيدر، يبقى هو كده بيبني خطته مع طريقة مش ملائمة لطبيعة اللاعبين. السؤال التاني، هل بيوظف الخطة للاعبين ولا بيوظف اللاعبين للخطة؟ والاتنين الفرق بينهم كبير. ببساطة يعني هو بيحط خطته وبعدين يشوف مين اللعيبة اللي تصلح للخطة دي ويبدأ يحط كل لاعب في مركزه، ولا العكس، هو بيشوف فين النجوم وفين اللعيبة اللي يقدر يعتمد عليها في المباراة وبناء عليه يعمل لهم خطة تتلائم معاهم. ده فكر مدرب وده فكر تاني، والنقطة دي هسيبها لكم تكتبوها في التعليقات. انتوا بتفضلوا انهي مدرب، اللي بيحط الخطة وبعدين يجيب اللعيبة، ولا اللي بيجيب اللعيبة وبعدين يوفق لهم الخطة؟ تالت نقطة الاستمرارية. في النقطة دي الاستمرارية هنجاوب على سؤال واحد، هل المدرب ماشي بوتيرة واحدة ولا الريتم بتاعه متذبذب؟ والسؤال التاني هو بيعمل ايه عشان يحافظ على اللعيبة ويحافظ على النسق والريتم؟ هل بيعمل روتيشن؟ هل بيغير خطة اللعب لإراحة اللاعبين، او حتى بيغير في نسق اللعب وتقسيم المباريات عشان يحافظ على اللعيبة؟ النقطة الرابعة الأمان. يا عم الأمان ده هقول لك ازاي. ايه هو الامان؟ معادلة الامان معادلة بسيطة، هي نسبة القرارات اللي اخدها المدرب مقابل صحته. يعني ايه؟ يعني عدد القرارات سواء في المباراة او خلال الموسم من تغييرات، من تغيير طريقة اللعب، من تغيير تكتيك، كل القرارات دي اترتب عليها نتائج صح ولا اترتب عليها نتائج غلط وكانت قرارات خاطئة. النسبة دي كل ما بتزيد كل ما الامان في المدرب بيزيد، او الثقه في المدرب، خلاص دي بتسميها انا واثق في المدرب، واثق في قراره. وكل ما الجاب بيوسع، يعني كل ما ياخد قرار مخالف او غير متوقع وكانت النتيجه مش صح، الثقه وعدم الامان بيزيد. خامس نقطه ومن اهم النقاط هي عامل التطوير، وعشان هي مهمه هنقسمها لنوعين، تطوير كفريق وتطوير الفردي. تطوير الفريق هنقسم الفريق ل3 خطوط، خط الهجوم، خط الدفاع، وخط الوسط، وهنشوف هل خط الهجوم زادت القدرة الهجومية ليه، هل خط الدفاع
زادت الصلابة الدفاعية له؟ هل خط الوسط بقى قادر على الربط ما بين خط الدفاع وخط الهجوم ولا لا؟ طب التطوير الفردي، أي لاعب في الدنيا عنده مميزات وعنده عيوب. دور المدرب يزود ويبرز المميزات ويعالج ويخفي العيوب. كم لاعب المدرب قدر يعلم من مميزاته ويخفي من عيوب؟ آخر نقطة في التطوير، هو المدرب ده بيصعد مواهب ناشئة؟ هل المدرب ده بيطور في الناشئين وبيطلعهم وبيديهم فرصة وفرصة حقيقية وبيعرفوا يثبتوا نفسهم؟ والجزء الأخير ده أندية كتير ومدربين كبار بقوا بيعتمدوا، لأن كمان هو كده بيفيد مستقبل الفريق ومستقبل النادي. رقم 6 والأخيرة، شخصية المدرب. شخصية المدرب بتظهر، هل المدرب ده فعلا قادر على التحكم في زمام الأمور ولا بتخرج من إيده؟ وبالأخص المدرب اللي بيبقى عنده نجوم. وكمان قدرة المدرب العقلية والذهنية للتعامل مع أي متغيرات بتطرأ سواء في المباراة أو على مدار الموسم، بيعالجها ازاي؟ وبكده نبقى حطينا ايدينا على أهم 6 نقاط نقدر نقيس بيهم المدرب. وعلى فكرة نقدر نحط كل النقاط او اغلبها في التعاقد، لان زي ما احنا عارفين العقد شريعة المتعاقدين، وساعتها هقول ان انتوا غشيتوا مني وتبقى تاني مرة. ولو شايف في نقطة مهمة انا نسيتها اكتبها لي في التعليقات، وطبعا الشير واللايك والكومنت. انا محمد ثعلب وانت في دماغ ثعلب، شرفتوني.